تغنى بالقرآن وحي السماء الرباني. إن الحمد لله رب العالمين الذي نور قلوبنا بنور الإيمان بالدعوة والتبليغ، أحمده تعالى وأشكره على ما أنعم علينا بالتوفيق لعقد هذا الاجتماع للدعوة والتبليغ. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المأمور بالدعوة والتبليغ، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هاجروا في أنحاء العالم للدعوة والتبليغ. أما بعد، فيا معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل والتمسك بالسنة المطهرة واتباعها. عباد الله، نحن بحمد الله تعالى أمة محمد خاتم النبيين صلى الله عليه وسلم، أمة يهدون بالحق وبه يعدلون، أمة أخرجت للناس، أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، كما قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. وقال عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. نسأل الله العافية. عباد الله، إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من أسباب النصر من الله تعالى والتمكين في الأرض، كما حيث وعدنا الله تعالى ذلك في قوله: ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف، وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر، ولله عاقبة الأمور. صدق الله العظيم. اللهم تقبل منا هذا الاجتماع الإسلامي، وألف بين قلوبنا وبين المسلمين، وأصلح بيننا وبين المسلمين والمسلمات، وانصرنا على من عادانا. اللهم الطف بنا في كل عسير، فإن التيسير كل عسير عليك يسير يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بعدد من صلى وصام، وصل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى الخلفاء الراشدين، خصوصا على أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم، وعلى الباقين من العشرة المبشرة، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم وحد صفوفنا واجمع قلوبنا، اللهم وحد صفوف المسلمين
اللهم اجمع قلوب المسلمين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. मोबाइल को स्विच ऑफ करके सफेद दुरुस्त फरमाए, नमाज सही होगी। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तa'ीन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुक वमा क़ला वलल्आखिरतु खैरुन लक मिनल ऊला वलसौफ يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وكلما غفل عن ذكره وغفل سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت